الزمالك هيشارك في كاس العالم للانديه وعافيه، والله العظيم الاتحاد المصري صمم ان الزمالك هيشارك في كاس العالم للانديه، ولكن الزمالك على مستوى كره اليد مش كره القدم. بعد ما الاهلي داله على وشه وخد منه السوبر الافريقي والاهلي خلاص هيشارك في كاس العالم للانديه، طلع النهارده قرار من الاتحاد ان الزمالك هيشارك في كاس العالم للانديه بصفته المستضيف. لا، الاهلي احتاج، قال لك انا كده هيسلبني كل حقوقي في اختيار المجموعه بتاعتي. طبعا بعد كده الاتحاد طلع رد رئيس الاتحاد بتاع كره اليد، قال لك ايه بقى؟ احنا ما اديناش للزمالك حق اكبر من حجمه، احنا ما جاملناش الزمالك بانه يشارك في كاس العالم للانديه، ده كل ده من اجل المنتخب، انت تلعب وهو يلعب عشان المنتخب يبقى جامد. الله، يا سلام، منتخب مين يا اسطى؟ واحنا بقى عندنا منتخب على مستوى اي حاجه في الدنيا؟ انتوا بوظتوا المنتخبات كلها. سيبك من القصه دي، ورجع تاني قال لك احنا لو الاهلي مكان الزمالك كنا عملنا كده. الله، بأمارة ما خبيتوا الجواب قبل كده في كرة القدم لما كأس العالم كان هيشارك، لما كنا هنشارك في كأس العالم وانتوا خبيتوا الجواب اللي جاي من الفيفا. صح يا شويه مدلسين. لما تتكلم مع واحد زملكاوي يقول لك انا ما بتجاملش من الدوري. طب تعالى كده نحسبها، اقول لك على حاجه. شارك في السوبر المحلي لكره القدم بالكارت الذهبي، تمام. بيشارك في البطولات المحليه والافريقيه بدون رخصه ومن غير ما يسوي الديون اللي عليه. حلو كده. والاتحاد اللي جاب له رخصه الموسم اللي فات، الاتحاد السنه دي عايز يدخله كاس العالم للانديه عافيه عافيه عشان يزاحم الاهلي وخلاص، ويقول لك لصالح المنتخب اللي هم مبوظينه بقاله سنين. وهو كزملكاوي عارف ان هو ضعيف وكحيان وبيعمل كل حاجه، والاتحاد بيجامله في كل حاجه. ولما تيجي تتكلم معاه يقول لك ايه؟ انا البلد يا رفاعي، انا الزمالك يا رفاعي. يا عم روح والنبي، يا عم خلي رفاعي ده يلبسك بالله عليك، ما تقرفناش.